شنو اللي أضافت لك المشاركة في المخيم وكيفاش شفت الأجواء داخل مجموعة المشاركين؟ تجربة صراحة فريدة من نوعها. المشاركة في المخيم هذا أضافت لي الكثير والكثير، أضافت لي معارف، تبادل خبرات، تبادل ثقافات بين الشباب الليبي والتونسي، معلومات جديدة في المحتوى متاع ورشة العمل بحد ذاتها ما كنتش نعرفها وكنت جاهلة عليها، أو كنت بطريقة ما فهمتها مش بطريقة يعني زي ما نقولوا دقيقة ومحددة، بس يعني توا نشوف في روحي أنا نقدر معناها ندير مشروع من الألف للياء. يعني الإضافة الأساسية اللي أنا تحصلت عليها أعتقد أهم شيء تحصلت عليه في المشاركة هذه هي أن الحقوق فكرة عامة، سواء كانت مهما كان مع اختلاف الدولة، مع اختلاف الجنسية، مع اختلاف التوجه، مع اختلاف الطائفة أو العرق أو أيا كان، هي حقوق في الآخر. فالمزج اللي كان صاير في داخل المجموعة ترجم المفهوم هذا أو الفكرة هذه بشكل حقيقي. تعلمت برشا حاجات. أول حاجة أنا نؤمن بالكو إكزيستنس، وتعلمت إنه مش تؤمن بركة، لازمك تكون تحط في التيران مع عبيد ثقافتهم تبدل عليك ولازمك تتعامل معاهم، وعبيد حتى الإيديولوجية نتاعهم متبدلة والباك جراوند نتاعهم ديفرنت برشا عليك، ويلزمك تتعامل معاهم حتى لو كان عندكم ايديا اوبوزيت ايدياز. الإضافة الكبيرة اللي أضافتها لي الدورة وهذا المخيم هو إنك قدرت تندمج مع المجموعة، والكل متخوف منه ما قدرش نندمج وما قدرش نستفيد بقدر الإمكان من الدورة، لكن الحمد لله تجاوزت هذه العقبة وساعدوني كثير المدربين واستفدت استفادة كبيرة جدا لدرجة إني أصبحت عندي تجربة في كيفية التعامل مع المواضيع بصورة صحيحة. والله الأجواء يعني داخل المجموعة كانت يعني تحفونا برشا. الحاجة اللي زادت لي الدورة ذي إنه معناتها العلاقات يعني اللي تبنات بيننا احنا وبين يعني الشباب الليبي كانت علاقة جيدة جدا معناتها على مستوى التواصل والكل. كان جو انسجامي رغم اختلاف الآراء ورغم اختلاف الجنسية من البلدين التونسي والليبي، كان هناك العديد من الأحزاب والمنظمات المجتمع المدني. في الأول تخوفت أنا ما يصيرش انسجام، لكن والحمد لله كان جيد. المشاركة كانت جيدة ممتازة جدا، تعرفت على عائلة جديدة حبيتها كثير، حتى الليبيين وتوانسة وكل شيء، المدربين المسؤولين، عائلة كبيرة برشا. المخيم عطاني فرصة لأول مرة إني نكون متواجدة في التدريب مكثف مع مجموعة مختلفة على التوانسة، اللي هي كان حضور المجتمع السياسي والمدني الليبي، اللي أنا قبل ما كنتش عندي فكرة واضحة على نشاطاتهم. ديما كنت في مخي اللي ليبيا تمر فترة صعيبة، فترة حرب، مانيش فاهمة كيفاش المجتمع بتاعهم قاعد يخدم، كيفاش عايشين. الحق نقول عندي فرصة وعندي من الحظ اللي جاو من خيرة نتصور الشباب الليبي اللي عطوني فكرة مغايرة تماما على الفكرة اللي كانت عندي. كان هناك تلاقي حضاري وثقافي كبير على الاخر اللي يبعثني الامل اللي فما ليبيا باش تتحسن وفما نهار اخر مجتمع دولي عربي معناتها موحد. بالنسبة للمشاركة في المخيم تعلمت منها خصوصا حاجة واقعية من المنظور السياسي، انك تتعامل مع خصم وتوجهات وايديولوجيات مختلفة من حيث المشاركة في داخل الورشات وحتى خارج الورشات في الإطار الرسمي كمعاملات شخصية في المطعم، في قاعة الانتظار، في النزل، تحطك انك
تخيل روحك يوم من الأيام موجود في البرلمان مع كتلة ولا مع أشخاص يختلفوا معاك في توجهات إيديولوجية وفكرية وحزبية تمام الاختلاف، تحاول أنك تغلب المصلحة العامة، تلم الناس الكل من زاوية نظر أنها تكون تشمل الناس الكل باش تفيد الرأي العام وتكون النتيجة موافقين عليها الناس الكل بطريقة وآلية ديمقراطية. بالنسبة للتعامل مع المدربين، شنو اللي أضاف لك التعامل معهم؟ وهل هناك أفكار تغيرت في ذهنك بعد المشاركة هذه؟ بالنسبة للمدربين كانوا محترفين جدا، كانوا في قمة الأداء وكانوا صبورين جدا معنا وقدروا يوصلوا المعلومة الصحيحة بقدر الإمكان، يعني بقدر جهدهم، وما قصروش معنا واستفدنا من كل معلومة ومن كل ما قالوها لنا يعني. وبالنسبة للأفكار أني أفكاري نضجت أكثر من قبل، يعني ذهنيتي اتفتحت أكثر من قبل، لأن دي أول دورة حقيقية نحضرها والمدة طويلة دي، يعني حصلت أفكار جديدة وأفكاري القديمة براحة، يعني كان عندي شوية أفكار سلبية اختفت وحلت محلها أفكار جديدة وإيجابية. السيد يسري أضاف لي برشا حاجات حتى لو كان indirectly، يعني هو في طريقة تصرفه معانا وإجاباته وذكائه تعلمت منه انه يلزمك تكون صبور، يلزمك تعرف تتصرف في مواقف ما تعرفش عليهم شنو، يجوك ساعات موقف ما تفهموش. تعلمت انه يلزمك تكون متسامح اكثر مع الناس. المدربين كانوا معنا من تونس ومن مصر، لأنا نتشرف ياسر اليوم حضروا معنا. الحاجة اللي تدربنا على الكوميونيكاسيون ولا كيفاش تعمل حوار تلفزي، اللي هي حاجة مسهلة جدا. العباد تتخيل اللي حوار تلفزي تجي هنا باش نسألوك بعض الأسئلة وهذيك هي الحكاية، أما فما تدريب كامل وتحضير كامل مسبق باش يكون الحوار التلفزي تاعك ناجح. التواصل مع أكثر شيء لفت انتباهي المرة هذه في التدريب ان المدربين ما حسوناش انهم يدربوا، ما حسوناش انهم يعطوا في المعلومه، حسونا ان احنا نفسنا ننجي في المعلومات. يعني لما قعدت نراجع في نفسي ونشوف ان كم المعلومات اللي حصلتها ما كنتش نحس في الاساتذه ان هم مجرد يلقنوا فينا في معلومه، كنا نحن نفسنا هم يعطوا فينا في مفاتيح، ونحن نفسنا ندوروا على الابواب كيف نفتح. فهذه كانت اهم شيء فيه. المدربين كانوا جيدين جدا، ممتازين في التفاعل، حفزونا على طريقة تفكير جديدة، تعاملهم كان مريح للغاية. أفكارنا تغيرت، أن الإنسان لازم يرتب أولوياته المدنية ويفكر في المصلحة العامة قبل كل شيء. بالنسبة للمدربين على مستوى عالي من الكفاءة وأساليب في غاية من الحرفية، تتعلم منها كيفاش انك عندك هدف معين تحب توصل له، السبل والآليات اللي تخليك توصل للهدف هذاك، مش انك توصل له فقط ولكن انك باش تحقق الهدف هذاك وما تخليهوش يفشل والا تصير قطيعه في وسط الطريق. على الاخر التعمق في دراسة مواضيع تمس الإنسان وهو احترام الخصوصية. كان طريقة النقاش ما بين المجموعة واحترام كل واحد للآخر في حد ذاته إضافة.